دعوية سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم أيها الإخوة أيتها الأخوات في هذا المكان الطيب المبارك الذي يعج بذكر الله عز وجل وتفوح منه نسمات الخير. ما أجمل أنفاس المصلين الذاكرين لله عز وجل وما أزكاها. الحقيقة نهنئ نفسي أن أكون بينكم، وأسأله سبحانه أن يجعل في هذا اللقاء خيرا كثيرا. إخوتي وأحبتي، الحديث عن تربية الأولاد حديث ذو شجون كما يقال في هذا الوقت الذي أصبحت فيه التربية فعلا صعبة، وليست بالسهولة التي يظنها من يدخل فيها. وإليكم هذا الموقف اليسير الذي حدث لي وأنا في الطائرة، وكان بين يدي كتاب أقرأ فيه في التربية، فالتفت علي شاب ظهرت عليه آثار العصرنة كما يقال، فملابسه ملابس غربية وتسريحته تسريحة غربية، ويكاد ينطق الإنجليزية أكثر من العربية. فالتفت إليه وكان جاري في الطائرة وقال لي: ما هذا؟ كتاب في التربية؟ قلت له: نعم. قال: وهل التربية تحتاج إلى كتب؟ أكيد لم أستطع أن أجيبه إلا أن أختار له جزءا من الكتاب وأقدمه له ليقرأه. التربية في العصر الذي نعيش فيه تحتاج إلى فقه، وتحتاج إلى مزيد علم وتثقف بآخر مستجداتها. ذلك لأننا أيها الأحبة أيتها الأخوات الكريمات نعيش في عصر المتغيرات فيه على مدار الدقيقة بل على مدار الثانية. ففي كل لحظة تنضح لنا وسائل الاتصال الحديثة والتي وصلت إلى أيدينا الآن في كل مكان، تنضح لنا بمؤثرات أصبحت تقلق الإنسان الذي يخاف على عرضه ويخاف على نفسه ويخاف على أهله ويخاف على مستقبل أسرته. في الزمن الغابر عالم من العلماء مثل مالك رضي الله تعالى عنه ورحمه، إمام دار الهجرة، ومع ذلك يمر ابنه وقد طارت فوق رأسه سحابة من الطيور وحوله تلاميذه، فيلتفت والأسى يملأ قلبه أن ابنه يصبح مثل هذا الوضع، مع أن عنده ابنا يحفظ القرآن الكريم ويحفظ موطأه، وبنتا تحفظ القرآن الكريم وتحفظ موطأه. فيتأسى لذلك ويقول مقولات كان منها كما قيل وكما روي عن: عز الله مثلي بابن نوح. فماذا نقول نحن في هذه الفترة التي نعيشها ونحن نرى هذه المتغيرات والمؤثرات تغزو شبابنا وأولادنا وبناتنا؟ ليست المشكلة هنا بالقدر من المشكلة هناك، حينما نرى الآباء والأمهات وقد لهوا عن أبنائهم وعن بناتهم وظنوا أن التربية مجرد أن يوفروا لهم طعاما وشرابا وملبسا ومأوى، وإذا زادوا اهتماما بالناحية العلمية المحضة الأكاديمية. وفجأة هكذا في لحظة من اللحظات ربما أتاه اتصال من هيئة الأمر معروف والنهي عن المنكر، بارك الله في جهودهم، أو اتصال من مكافحة المخدرات، أو اتصال من المرور: ابنك فعل كذا وابنتك فعلت كذا. فيتفاجأ فيصب نار غضبه على هذا الابن وعلى هذه البنت، وقد أهمل تربيتها وأهمل تربيته بالكلية. دعوني أدخل معكم في صلب موضوعنا لأقول لكم إن الإنسان مجموعة احتياجات،
فهو لديه حاجة لتربية روحه، ولديه حاجة لتربية جسده، ولديه حاجة لتربية عواطفه وقلبه، ولديه حاجة أيضا لتربية جسده. فإذا لم نتنبه لكل احتياج ونلبي هذه الاحتياجات بطريقة علمية، ربما يكون فساد الولد من طرفه. فقد تجد بنتا متميزة في دراستها ولكن لها علاقات سيئة، سواء مع صديقات سوء أخذوها إلى ظواهر عجيبة مثل الإيمو والبويات وغيرها من الانحرافات. وقد تجد شابا وقد ظهرت عليه سيماء الطيبة والخلق الحسن وبر الوالدين، ولكن لم يتنبه أهله أن هناك فكرا قد غزا عقله فبدأ يغير في كيانه. لماذا؟ لأنهم لا يجلسون معه أصلا ليعرفوا هذا الفكر ليتناقشوا فيه معه. تربية الأولاد تحتاج إلى علم وإلى فقه وإلى إحاطة. فللتربية 3 أهداف. الهدف الأول هو تكامل شخصية الولد الذي نربيه، والولد مصطلح يشمل الذكر والأنثى. والأمر الثاني، الهدف الثاني، نجاحه في هذه الدنيا بحيث يكون له شأن يجعله عند الله عز وجل معزز مكرم وقريب، وأن يحمل رسالة عبادة الله عز وجل على هذه الأرض، وأن يسهم في عمارتها، وأن يكون إنسانا له قدره وقيمته في نفسه وفي أسرته وفي مجتمعه، وله تأثير طيب أيضا في رفع شأن أمته. والهدف الثالث فلاح هذا الولد ليكون من أهل الجنة في الآخرة، وهي التي حولها ندندن. فإنما يربي العبد المؤمن ولده ليكون صالحا مصلحا وليكون معه في جنات النعيم. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. نسأل الله أن يجعلنا جميعا ممن يلم شملهم في جنات النعيم على سرر متقابلين. كل شيء عزيز وغال يحتاج إلى بذل مجهود، والتربية تستحق ذلك. يقول عمر بن عبد العزيز رحمه الله تعالى ورضي عنه وأرضاه، يقول: إن العبد المؤمن إذا لقي الله عز وجل إذا مات يحفظه الله في عقبه وعقب عقبه. وهذه كرامة من الله سبحانه وتعالى. وقد ذكر الله عز وجل في سورة الكهف قوله عز وجل: وكان أبوهما صالحا. فأكرم الله الذرية لأن الأب كان صالحا. من هنا فإن صلاحي وصلاحك هو صلاح لذريتنا في المستقبل. وإني لأخشى من الذنب الذي يقع من أحدنا أن يصيب ابنا من أبنائه. فإذا وجد الأب والأم في يوم من الأيام أحد الأبناء أو البنات قد انحرف شيئا ما أو وقع في أمر مما يغضب الله عز وجل، فأول أمر يفعله ليس يلوم ولده، وإنما يعود إلى نفسه ليستغفر الله عز وجل ويتوب إليه ويراجع مسيرته مع ولده هذا، ماذا قدم له، كم مرة جلس إليه. والله إن رسائل الأولاد بنين وبنات لتأتيني عن طريق هذه الوسائل الحديثة تترى، لا أظن يوما يمر إلا وفيه مجموعة من الرسائل منهم. وهذه الرسائل بدأت تزداد وتتكاثر من جانب، وبدأت تحتد أيضا من جانب آخر. إذا قلت لأبي إنني أحتاج إليك فيقول: أنت كافر للنعمة، أنت في عز، أنت في بيت، أنت تأكل وتشرب، أنت تدرس، وأنت فيعدد علي مما هي من حقوقي الطبيعية. وإنما أنا أنشد حقوقا أخرى لا يلتفت إليها والدي. أنا أريد من يحن علي، من يرق لي، من يلتفت علي. أنا أريد من يشعر بشعوري. تعالوا إلى هذه الصورة الرائعة لحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، والحديث في الصحيحين، وقد رواه مالك بن الحويرث رضي الله تعالى عنه، فيقول: أتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن شببة متقاربون، فجلسنا 20 يوما أو ليلة مع الرسول صلى الله عليه وسلم، فظن أن اشتقنا إلى أهلنا
وكان رحيما رقيقا، أو كما ورد في هذه القصة العظيمة التي آخذ منها هذه اللقطة النبوية العظيمة، حينما قال هذا الشاب وكان رحيما رقيقا. هذا الذي ينتظر أولادك منك، ينتظره ابنك وتنتظره ابنتك. البنات في أمس الحاجة إلى التفاتة الوالد الحانية، إلى تربيت على الشعر، إلى قبلة حانية. إذا لم تفعل فهناك ألوف من الذئاب ينتظرون هذه الفتاة. تعالوا إلى حبيبنا صلى الله عليه وسلم الذي إذا أقبل على فاطمة رضي الله عنها ابنته قامت له وقبلته وأفسحت له في مكانها، وإذا جاء إليها في مكانها في بيتها، وإذا جاء إليها وإذا جاءت إليه قام لها وقبلها وأفسح لها في مكانه صلى الله عليه وسلم. هذه العلاقة الحميمة بين الرسول صلى الله عليه وسلم وابنته فاطمة نجدها في صورة أخرى مع زينب ابنته الأخرى. إذا به يطلع على الصحابة رضي الله تعالى عنهم وهم في المسجد، وعلى كتفه أمامة ابنة ابنته زينب، فيأخذها. كلنا نعلم أن في ذلك تكريما وأخذا بخاطر الأم التي أخذت ابنتها، ثم جاء بها إلى الصف في الصلاة وتقدم بالناس وصلى بها وهي على كتفه يصلي بها، فإذا جاء الركوع وضعها، وإذا قام أخذها مرة أخرى حتى صلى صلاته صلى الله عليه وسلم بأمامة. هذه الالتفاتات التي قد يعدها بعض الناس أنها يمكن يقول عادية، ما الذي حدث؟ هي لها أثر كبير جدا في نفس هذه البنت التي يلتفت إلى الجانب النفسي لديها. يموت طفل لابنة من بناته فترسل إليه فيقول لها إن لله ما أخذ وإن له ما أعطى إلى آخر ما قال صلى الله عليه وسلم، فتقسم عليه أن يأتي فيأتي ويأخذ الطفل وكان في روحه بقية، فأخذت تقعقع نفسه في يد النبي صلى الله عليه وسلم فبكى. فحينما يبكي الأب من أجل ابنته فإن ذلك يطيب خاطرها وتعلم مكانتها في نفسه. الرسول صلى الله عليه وسلم الذي عاش معه مجموعة من الصحابة من أبناء الصحابة، أنس رضي الله تعالى عنه الذي عاش معه كما قال وخدمه 10 سنين في المدينة، وقد جاء إليه طفل حتى كانت أمه تقول للرسول صلى الله عليه وسلم هذا أنيس أتيت به ليخدمك. ما النتيجة يا أنس؟ انظر إلى مسند الإمام، إلى مسند الصحابي رضي الله تعالى عن أنس، مليء بماذا؟ بعلاقة النبي صلى الله عليه وسلم مع الأطفال. كان إذا مر على الأطفال هش لهم وسلم عليهم برواية أنس، مع ما كان يصنعه مع أنس رضي الله عنه حتى في أخطائه، لما يرسله مرة بأمر فيتأخر أنس ويذهب يلعب في الشارع، طفل، فيذهب إليه فيجده في الشارع فيأتيه من خلفه يلاعبه، أذهبت؟ فيقول أذهب يا رسول الله. يقول بعد أن مرت عليه هذه السنوات العظيمة والتي أعطت لأنس تلك المكانة العظيمة والتي أورد فيها رحمة النبي صلى الله عليه وسلم، يقول خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين، ما قال لي في شيء فعلته لما فعلته، ولا في شيء لم أفعل لما لم تفعله. بل إن هناك رواية تقول إن أهله لاموه، أهل النبي صلى الله عليه وسلم لاموا أنسا في أمر فقال دعوه فلو قدر ذاك لكان. عمرو بن سلمة حينما كان في حجر النبي صلى الله عليه وسلم ويخطئ عمرو وتطيش يده في الصحفة فلا يتحدث معه بلغة عيب خطأ، لما فعلت أنت ما تأدبت، معاذ الله أن يفعل ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم، بل التفت إليه وقال يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك، فيعلمه ماذا يفعل، يعلمه الجانب الإيجابي ولا يلتفت للخطأ بنفسه وإنما يعلمه الصواب. إن كثيرا من جلسات الآباء والأمهات اليوم أصبحت ثقيلة على كبد الأبناء والبنات، مجرد خطب، مجرد مواعظ، مجرد كشف عن الأخطاء، فإذا بالأبناء والبنات يفرون من آبائهم وأمهاتهم دون أن يشعر الآباء والأمهات أنهم هم السبب. مجرد ما يجلس الآباء والأمهات
فإذا بهم يقول ماذا نصنع مع هذا الزمن؟ نعيب زماننا والعيب فينا، وما لزماننا عيب سوانا. ماذا نصنع عن هؤلاء الأولاد؟ الله يهديهم، ما سمعين الكلام، لأننا أثقلنا بالكلام عليهم، فلو خففناه كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم لقبلوه، ولكننا ثقلناه فثقل على أكبادهم. دعونا نتقرب من أبنائنا. تخيلوا هذه الصورة وهي في صحيح البخاري، لمن أقول هذا الكلام؟ لمن يتردد في علاقته مع ابنته بأن تكون علاقة ودية عاطفية، ولكنها في منتهى الطهر. هذا أبو بكر رضي الله تعالى عنه، تمرض عائشة رضي الله تعالى عنه ابنته، فيأتي إليها ويجثو بين يديها ويقبلها في خدها استرضاء وتطيبا لخاطرها. أعلمتم ماذا حدث في الإفك؟ والحديث طويل، روته عائشة بأجمل ما يمكن أن يكون الأسلوب وأكثر تأثيرا. ما الذي حدث في هذه الفترة؟ يتحدث الناس في عرض ابنتها ولا تكاشفها. أب في منزلة أبي بكر ويعلم أنها زوجة الرسول صلى الله عليه وسلم، لأنه يعلم أن الأمر لم ينكشف بعد، وأن الأمر تهمة، لم يجرحوها بكلمة واحدة حتى للتأكد، حتى انكشف الأمر بطريقة غير مقصودة من أم مصطح، غفر الله له ورضي الله تعالى عنه. أيها الأحبة، إن الحديث حول الجانب العاطفي والجانب الأهم الحقيقة في تربية الأولاد هو الجانب النفسي. لماذا هو الأهم؟ لأننا إذا أصلحنا ما بيننا وبين أولادنا وجسرنا علاقتنا معهم وأحبونا وأحببناهم، فإن هذا هو الطريق لتغييرهم، الطريق الحقيقي لتغييرهم، والأمر سهل ميسور. ماذا يريد الأولاد منا؟ يريدون منا الكلمة الطيبة، فلنحذف جميع الكلمات غير الطيبة تماما، وسوف تأتي الكلمات الطيبة. ونحن الحمد لله أبناء دين مليء بالكلام الجميل، القرآن الكريم والسنة النبوية تفيض بالكلمات الجميلة، فلننتقي أجملها. ويكفي أن نقول أن الله عز وجل قال وقل لعبادي أنتم، وقل لعبادي يقول التي هي أحسن، حتى ما قال يقول قولا حسنا، وإنما قال يقول التي هي أحسن. فكل كلمة تريد أن توجهها لابنك أو لابنتك قل أليس هناك أحسن منها؟ يمكن في أحسن منها. لو بقول لولدي يا أبا فلان، يحب الأولاد كذا، يحبونه ويشعرون بالرجولة، بس ممكن أقول له يا حبيبي فيحبها أكثر. ممكن أقول له أحسن منها لو استطعت. والله لو فعلنا ذلك لوجدنا أبناءنا حولنا يتلقوننا ويشتاقون إلينا ويهدوننا كما نهديهم، ويشعرون بالأمان عندنا. تعبت وأنا أقرأ في رسائل الفتيات بالذات، وهن إحدى البنات تقول بالأمس إنني أعيش في جهنم والموجودون هم خزنة النار الذين معي. تصوير ليس جيدا وليس طيبا مع الأسرة أبدا، ولكن له واضح جدا أنه مؤشر نفسي على المأساة التي تعيشها فتاة، حتى يبلغ بها الأمر أن تشعر أن بيتها لم يعد فيه أمان. إلى أين تذهب الفتاة؟ اسألوا الشرط ما الذي حدث في الفترة الأخيرة. لم يكن لدينا شيء اسمه أن تهرب الفتاة، وقد وجد وإن كان ولله الحمد محدودا. لم نكن نسمع على السنة الكاملة أن فلانا انتحر أو أن شخصا انتحر، والآن في بلدة من البلدات فقط أكثر من 16 حالة شهريا تحاول فيها الفتاة الانتحار. كانت دور الأحداث فيها 20-30 شابا من الذين يفعلون الجرائم من القتل واللواط وغيرها. الآن اسألوا عن دور الأحداث كيف أنها امتلأت، وللأسف الشديد وتعدد وجودها، صارت تفتح أكثر. أتعلمون أن 80% من الذين يدخلون دور الأحداث المجرمين الصغار إلى 18 سنة أو أقل من 18 سنة 17 سنة هم من بيوت الأسرة فيها إما مفصولة الوالدين أو فيه ما نسميه الآن الطلاق العاطفي أو فيها مشكلات أسرية. 80%، فقط 20% من الذين وقعوا في جرائم وأخطاء من بيوت عادية مستقرة. وهذا دلالة واضحة جدا أن الجريمة
وأن اضطراب الأمن يأتي أيضا حينما لا نعنى بجانب التربوي ونقترب من أولادنا بنينا وبنات. التربية ليست فقط علاج مشكلات، ليست إطفاء حرائق، وإنما التربية بناء. فلنلتفت إلى أولادنا وبناتنا لنبنيهم. واسمعوا، حين سألت إحدى المربيات وقلت لها إن حديثنا في برنامجنا الأسبوعي بوح البنات سيكون عن إجازة الصيف ونحتاج إلى أن تضعي خطة، قالت أعطيك الخطة التي وضعتها لابنتي. فلما اطلعت على الخطة التي وضعتها قبل أن أقول لها، فإذا بها خطة في منتهى الروعة والجمال. خطة تبنت فتاتها وابنتها من أول يوم في الإجازة إلى آخر يوم في الإجازة: علم، قرآن، قراءة، سلوك، ترفيه، وبعض الوقت الذي تتروح فيه عن نفسها. وإذا بابنتها دائما كل سنة هي أفضل من السنة التي مضت. لما سألت مجموعة حتى منهم مربون وأفاضل في أول هذه الإجازة: ما الذي فعلته لأولادك؟ ما البرنامج الذي ستقوم به ابنتك خلال هذه الإجازة؟ فإذا بهم يتناظرون وكل منهم ينتظر الآخر أن يجيب وليس لديهم شيء، إلا بعض الإخوة الذين فطنوا إلى إذا كنت أنا عاجزا عن وضع خطة لابنتي أو ابني في خلال 3 أشهر، فعلى أقل الأحوال أنا أستفيد من مثل هذه البرامج التي تقام لهم. أنا أعرف أن خيمة أبها ستكون في أسبوعين من تاريخ كذا إلى كذا، فجعلته في داخل هذه الخطة. ثم هناك دار لحفظ القرآن الكريم، وهناك حلقة علمية، وهناك معهد نسائي. فأبادر بأن أبني بني وبناتي بأن أستفيد من هذه البرامج الكثيرة. إحدى الأخوات الآن ربما هي في 40 من عمرها، لديها مشروع. هذا المشروع ما شاء الله نجح نجاحا لم تتوقعه هي، وهي مع هذا المشروع هو مشروع له علاقة بالتراث وله علاقة بملابس النسائية. وسألتها: وأنت على ثغرة، كيف هذه الملابس وشريعتنا؟ فقالت: أحرص الحرص كله على أن يكون كل ما نقدمه من نماذج تكون متوافقة مع شرع الله عز وجل. سألتها: منذ متى بدأت؟ فقالت: بدأت وأنا عمري 14 سنة. يعني من الذي تفضل عليها بذلك بعد الله؟ والداها الفطنان اللذان يفكران جيدا أن الدراسة ليست كل شيء، وإنما الذي ينبغي أن يوازي الدراسة هذا النشاط الذي ينبغي أن يكون مع الولد والبنت طوال حياتهم. تعلمت في معهد التطريز وما يتعلق، فملأت يد ابنتها بمهنة شريفة. فلما كبرت وفتحت هذا المشروع أين؟ في بيتها، ليس هناك محل تجاري ولا اختلاط مع أحد. تقول: وأنا أشغل مجموعة من البيوت معي الآن، يأتيني العمل فأوزعه على الناس. البداية هناك، حينما أهتم بأن أبني ابنتي وأن يكون في يدها مهنة. ما الذي حصل للبنات لما لم يكن لديها إلا دراستها فقط؟ فرغت، وفراغ المرأة غلمة، أي تفكير في النكاح ونحوه. فرغت، وأسباب الفساد من الفراغ كما يقول الشاعر: أهاج الفراغ عليه شغلا وأسباب الفساد من الفراغ. فرغت فتفرغت لما لا تحبه حتى هي لنفسها، فوقعت في مواطن التهم، وربما جرتها رجلها إلى موطن ابتزاز، فوقعت فريسة لهؤلاء الضالين المضلين. أسأل الله أن يهديهم ويأخذ بأيديهم إلى الرشاد. إذا أردت فعلا أن تربي ولدك فابنه. هذا البناء يعني أن تهتم بالجانب العلمي والجانب الشرعي وجانب المواهب والمهارات، وماذا لديه من مواهب ومهارات. فقد يفاجئك بأن لديه ما لم يخطر على بالك، فقد يكون شاعرا مجيدا أو ملقيا رائعا يأخذ بالقلوب، أو إنسان له صوت جميل فيوقع الله عز وجل في قلبه حب القرآن، فيحفظ كتاب الله ويؤثر في الناس ويكون من أهل القرآن، أهل الله عز وجل وخاصته. ولا تجبر ابنك أو ابنتك على أمر ما تحبه أنت، بل تعرف على ما يحبونه هم، ثم خذ بأيديهم إليه بترشيدك وإرشادك واهتمامك النفسي. كذلك فإننا كلما مزجنا الجانب النفسي والعناية بطيب الخاطر
مع الجانب العلمي وما نريد أن نأخذهم إليه استطعنا أن ننجح معهم. فإن الولد إذا رأى من أبيه إقبالا عليه وتشجيعا وسخاء، فبعض الآباء أيضا تجده سخيا إذا مرض ولده، وتجده سخيا إذا سافر معه، وتجده سخيا إذا يوم من الأيام صار الولد في ورطة واحتاج أن يخرج بمال، ولكن لا تجده سخيا إذا أراد أن يبنيه. يا أخي الكريم، هناك برنامج تدريبي لمدة شهر ونصف في اللغة الإنجليزية أو في الحاسب الآلي أو في مهارة من المهارات، ويحتاج إلى مبلغ ما، لا هذا كثير ما في داعي، خلاص خذ كتاب في البيت واقرأ يكفي. فإذا به يبخل، لا تبخل عليه، فإنك إنما تستثمر مالك في المشروع الآن من حياتك. أولادنا هم امتدادنا، وكم رجل وقته كله في جذب المال وتثميره، فلما أصبح مثمرا وكبيرا التفت فلم يجد في ولده من يستحق أن يصرف عليه هذا المال، بل يجد حسرات. لماذا؟ لأنه أهملهم. إن الثروة الحقيقية هم أولادنا. وإليكم الدليل، ألا تعلمون أن دعوة الولد لوالده واستغفاره له ترفع من درجاته في الجنة؟ نعم، أنا أعرف أنكم تعرفون أن دعوة الوالد للولد مستجابة، ولكن استغفار الولد للوالد يرفع درجته في الجنة. هل نتوقع أن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول كما في صحيح مسلم: إذا مات الرجل انقطع عمله إلا من ثلاث، وذكر صدقة جارية أو علما ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. الولد الصالح هو الوحيد من هذه الثلاثة الذي يمكن أن يكون صدقة جارية بفعل الخير، وعلما نافعا حين تعلمه علما نافعا للناس، علم شرعي، طب، هندسة، المهم أن يخدم دينه ويخدم بلده ويخدم الناس. إذن الولد هو المشروع الاستثماري الأعظم. في يوم من الأيام أحد الآباء دخل على زوجته بعد صلاة الفجر فرآها تصلي على سجادتها، فإذا بها وجهها مليء بالبشر والفرح، وهي تقول: ما شاء الله، من الذي صلى بكم اليوم في المسجد القريب منا؟ فقال لها: أتحبين أن يكون هذا ولدك؟ قالت: إي والله. قال: هذا ولدك. لم تكن تعلم أنه ابنها، فيا فرحة قلبها حين علمت بأن ابنها تصدر الناس وقرأ هذه القراءة الخاشعة المتخشعة. إننا لا نستطيع أن نصنع أمثال هؤلاء الناجحين في حياتهم ونفرح بهم بعد مدة إلا إذا بذلنا جهدا وبذلنا مالا وبذلنا وقتا. صوارفنا كثيرة وارتباطاتنا كثيرة، وقد يكون لأنفسنا منها نصيب، حتى ولو كان في أمور الخير ومجال الخير. يجب أن لا ننسى أننا مسؤولون أولا عن أولادنا ثم عن الناس. فالرسول صلى الله عليه وسلم أوتي جوامع الكلم، ولكنه في حديث المسؤولية فصل للناس: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. لاحظ: كلكم كأنها إصبع سبابة تشير إلى كل واحد منا. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. الإمام راع ومسؤول عن رعيته، ثم من الإمام الذي هو الملك والرئيس والخليفة والمسؤول إلى الناس فردا فردا، حينما يقول: والرجل راع في بيته ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، وفي رواية صحيحة: مسؤولة عن بعلها وولده، وفي رواية: والولد راع في مال أبيه ومسؤول عن رعيته، والخادم أو العبد راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته، وكلكم راع ومسؤول عن رعيته، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. هذه المسؤولية لن يسألك عنها مسؤولك في العمل، لن يسألك عنها الناس، سيسألك الله عز وجل عنها. فماذا نقول لربنا عز وجل إذا فرطنا في أولادنا أو كان اهتمامنا بهم جزئيا أو هامشيا؟ نحن لا، بل هم يحتاجون منا إلى أن نجلس إليهم ونستمع إليهم حتى آخر قطرة مما في داخلهم. ولو في يوم من الأيام وجدت ولدك قد انهال عليك بالكلام وأصبح يتحدث بشيء لا يعجبك، فلا تتعجل، بل أنصت، دعه يخرج ما في داخله،
فربما اكتشفت خطأ قد أخطأت فيه أنت، وربما اكتشفت خطأ يقع فيه هو دون أن يعرف أنه خطأ. بعض الآباء مباشرة يقول لولده اسكت، أنت ولد عاق، لماذا ترفع صوتك علي؟ فيكظم الولد الابن أو البنت في داخله أو داخلها ما كان يريد أن يقوله في هذه اللحظات، وقبل أن ينفجر يختار له من يتصل به فيتحدث إليه بكل شيء ويكشف أسرار البيت، ويبدأ الأب يشعر أنه وقع في محنة كان سببها الكبير أنه رد ذلك الكلام في داخل ابنه. التربية تحتاج إلى مهارة عالية في الحوار، فأولادنا يريدون منا أن نستمع إليهم. الله جل جلاله حاور الملائكة وفسح لهم أن يقولوا لماذا خلقت آدم وهو سيسفك الدماء سمح لهم ربنا عز وجل أن يقولوا له هذا السؤال، فيجيبهم سبحانه، ولم يقل لهم افعلوا وانتهى الموضوع، وإنما علل لهم وعلم آدم الأسماء كلها، واكتشفوا أن سؤالهم لم يكن في مكانه. حاور الشيطان وترك له أن يقول ويرد عليه الله سبحانه وتعالى. تعالى الله عن الند والمثل. أفلا يجلس أحدنا ونحن في هذا الكون؟ من نحن في هذا الكون؟ ألا نجلس إلى أولادنا فنستمع إليهم وندعهم يتحدثون أكثر مما نتحدث نحن؟ فإن من أبرز الأخطاء التربوية اليوم، وأنا بذلك خبير عليم، هو أن الأب أو الأم هم اللذان يتحدثان إذا جلسوا مع الأولاد أكثر من الأولاد. فإذا في النهاية لا يأخذ الأولاد. لماذا؟ لأنهم لم يخرجوا ما في داخلهم. فإنني لن أستطيع أن أملأ هذا الكأس بعصير إلا إذا أفرغت الماء، وإلا سوف لن يكون عصيرا كما أريد. نفس الشيء لا بد أن أفرغ ما في داخل نفس الولد ثم أضع فيه ما أريد من الخير. ومن يدري، فلعل عند الولد ما ليس عندي، ولعله يفرحني ويشرح صدري بأن يقول لي أنه يتمنى كذا وكذا. قام أحمد بن حنبل من منامه وهب واقفا هكذا بسرعة، فأمسكت أمه بطرف ثوبه وقالت له يا أحمد إلى أين ونحن قبل الفجر؟ قال لأسبق إلى حضرة الشيخ، يريد أن يسبق الطلاب قبل أن يأتي الطلاب فيكون أول واحد في الصف يقرأ عليه. أفلا يسرك ذلك؟ والله لو اقتربت منهم وملأتهم بالطموح وتحدثت معهم عما تريد أن يكونوا عليه أكثر من حديثك معهم فيما لا تريد، لوجدت منهم ما يسرك وتطيب به نفسك وخاطرك. أيها الأحبة، أيتها الأخوات، ولا بد للتربية أن نعلم أنه لا بد للتربية من اتفاق بين الآباء والأمهات، بين الإخوة والأخوات في الظروف التي لا يكون فيها الوالدان أو أحدهما موجودا مع الأولاد. وأقول لكل أم تربي أولادها وحدها لغياب الأب لأي سبب، لوفاة أو مرض أو مقعد أو سجين أو غير ذلك، اعلمي بأن كثيرا من عظماء الأرض ربتهم أمهاتهم فقط دون آباء، وقد نجحنا في تربيتهم. أفلا نعلم ماذا صنعت أم الشافعي رحمها الله حينما جاءت به بعد وفاة والده من عسقلان إلى قريش وهي قرشية، وحفظته القرآن ودفعت به إلى إحدى القبائل ليتعلم الفصحى، وحفظته موطأ الإمام مالك، ثم عممته وأدخلته عليه، فقال له يا غلام أين قارئك؟ فقال له يا إمام لقد استظهرته. يقول له يا محمد أين قارئك؟ فيقول له يا إمام لقد استظهرته، أي حفظته. فما وصل 18 سنة من عمره إلا وهو يفتي الناس بإجازة نحو 40 من العلماء. أم عظيمة. والإمام أحمد ربته أمه، والإمام مالك كذلك ربته أمه، حتى كانت تعممه وتقول له اذهب إلى ربيعة الرأي وتعلم منه الأدب قبل العلم. إذا تستطيعين أن تربي أولادك تربية عظيمة وجليلة وتصنعي منهم العلماء وإن كنت وحدك، فلا تتعللي بذلك ليقنعك الشيطان بأنك لا تستطيعين. بل إن بعض النساء أن تربي ولدها وحدها خير من أن يوجد رجل لا يفهم التربية. تقول إحدى الأمهات
وهي في بيت محافظ، إن لها ولد في سن المراهقة وأبوه يشد عليه حتى إنه إذا أتى متأخرا ضربه ضربا شديدا، فكره الولد أباه وتربيته الدينية وكره كل شيء، وأصبح عتوا في داخل بيته، وقال سأفعل كل شيء مهما قلتم. وللأسف الشديد أن أباه يلاحقه بالدعاء عليه بدلا من أن يدعو له. هذه الأم لو ربت ولدها لوحدها خير من أن تربيه مع والد هذا شأنه في التربية يخرب ويهدم، والعكس قد يكون صحيحا. فهذا أب قد فقه التربية النبوية الكريمة التي، وأقولها وأنا أعرف هذا الكلام جيدا، لم تغادر شيئا مما قالته التربية الحديثة. وقد قرأت نحو 15 عاما في كتب التربية الحديثة فوجدتها في تربية محمد صلى الله عليه وسلم لأولاده وأولاد المسلمين. أقول فإن هذا الرجل وقد فقه التربية الطيبة النبوية وبدأ مع أولاده، إذا بالأم تقول إنك ستخربهم، دعني أربيهم، أنا التي سأصنعهم رجالا، فتضربهم ليلا نهارا وكأنهم ليسوا بشرا. ما هذا؟ الرسول صلى الله عليه وسلم كما تروي لنا عائشة وتقول في الحديث الصحيح: ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده قط ولا وليدا ولا امرأة إلا أن يضرب في سبيل الله. التربية الإيجابية هي أن تكرم الولد وأن تحترمه وأن تقدره. أتعلمون العشر المبشرين بالجنة؟ كلنا نعلم أن منهم صبي وهو علي رضي الله تعالى عنه، ونعلم أن منهم طلحة والزبير وسعد وسعيد، أعمارهم 14 سنة 15 سنة 16 سنة 17 سنة، يعني أنهم أعمارهم في السن الذي الآن بعض الآباء يضرب ولده فيه أو يهون أو يقلل من شأنه. وهؤلاء هم الذين فتحوا الأمصار فيما بعد، وهم الذين أصبحوا أمراء الدنيا فيما بعد، أسلموا وتحملوا في ذلك الزمن. لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم يعزز من شأنهم ويرفع قدرهم، ويكفي أنه يقول: بعثت بالحنفية السمحاء فناصرني الشباب وخذلني الشيوخ، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. نظرة النبي صلى الله عليه وسلم لأولاده وأولاد المسلمين جعلتنا نراجع أنفسنا في التربية. ولتعلم أيها المربي أنك أحد ثلاثة من المربين، وهم أنواع المربين: إما أن يكون المربي متسلطا، أو أن يكون متساهلا، أو أن يكون حازما. فأما المتسلط فهو الذي يضع القواعد للمنزل بنفسه ولا يشرك فيها أحدا، ثم يلزمهم بهذه القواعد بصلافة ويعاقبهم على تعديها عقابا شديدا. فإذا بأولاده ربما فرحوا بسفره أو بموته. والثاني هو المتساهل، وهو الذي جعل الحبل على القارب وقال التربية لا تحتاج إلى كل هذا. وإذا الآن أصبح بعض الشباب عند انحراف يكبر غدا ويصلح، ويا ما شفنا إنسان في صغره فعل وفعل، فلما كبر تصدق هذا الشيخ كان كذا وهذا العالم الفلاني كان كذا، وهو لا يدري. فربما انتهت شقاوة هذا الابن في هذه الفترة إلى سجن أو إلى عالم المخدرات فما قام من ذلك، ومن يعلم بالمستقبل. ومن قال أننا لسنا مسؤولين عن كل يوم من أيام أولادنا أن يكون في رضا الله عز وجل. وأما الحازمون فهو المربي الذي يضع لبيته قواعد مقبولة من الطرفين، منه ومن أولاده، ثم يأخذ ما في خواطرهم ويستمع إليهم ويسجل تلك القواعد مرضية بينهما، ثم يلتزمون بها وليس يلزمون بها. يلتزمون بها حبا لأنهم هم الذين اختاروا. فرق بين من يقول لأولاده لازم ترجعون البيت الساعة 11 واللي ما يرجع سأفعل به كذا وكذا، وبين أب جلس مع أولاده وقد بلغ منهم 17 سنة و18 سنة وغير، وقال لهم كم الساعة التي تريدون أن ترجعوا فيها إلى البيت. فإذا بالأولاد قالوا والله نريد أن نرجع الساعة 12 ليلا، لا هذا كثير، ايش رأيكم نخليها الساعة 10؟ لا يا أبي هذه قليلة علينا ما يمدينا. طيب ايش رأيكم نخليها 11؟ طيب خلاص 11. هذا الحوار البسيط سيجعل الأولاد الساعة 11 يأتون. لماذا؟ لأنهم اختاروا.
لأن كان لهم رأي. ويمكن القياس على هذا الحوار اللطيف بين الأب وابنه وبين الأم وابنتها. كلنا نحن الآباء والأمهات في حاجة إلى من يقترب إلينا حتى جسدا وليس فقط قولا. والتربية النبوية تربية تمزج بين الجانب النفسي والجانب القولي والتوجيه والجانب الحواري والجانب الجسدي. وهذه مجموعة من الأحاديث التي ظهر فيها هذا الجانب واضحا. كلنا نعلم حينما أقبل ذلك الشاب على مجتمع الصحابة رضي الله تعالى عنهم ومعهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فاستأذن في الزنا فزجره الصحابة، فقال النبي صلى الله عليه وسلم مه ليس للشاب اللي طلب الزنا، وإنما مه للصحابة الذين زجروه. وقال أدنه تعال، أنت تريد الزنا، أدنه تعال، نحن نبحث عن مثلك لنصلح من شأنه وليس لنطرده فيتلقاه الفاسدون. تقول لي إحدى الأمهات اليوم هذا، تقول لي قلت لها وما شأن ابنك الأكبر؟ قالت عمره 22 عاما وسجن مرتين. لماذا؟ قالت ماذا تريد من بيت لا يستطيع أبوه ولا أمه أن يلبي احتياجاته ولا أن يستطيع أن يربوه؟ ماذا تتوقع منه؟ سألتها عن الثاني عن الثالث. لا شك أننا نحتاج فعلا أن نحمل مهارات غير عادية في هذا الزمن لنتعامل مع أبناء هذا الزمن. حياتنا مع أولادنا أيها الأحبة أيتها الأخوات تاريخ، وهذا التاريخ سنتذكره نحن وهم، فإن ذكرونا بخير ترحموا علينا بعدين وأخذوا أيضا يلهجون بذكرنا معهم، وإن ذكرونا بغير ذلك فسيتذكر هذا ضربنا له وهذا إساءتنا له وهذا طردنا له وعدم اهتمامنا به. نحن نحتاج إلى أن نصل إلى أولادنا. عودة إلى حديث النبي صلى الله عليه وسلم، قال ادنه ثم حاوره. ومن أول سؤال لما قال له ادنه أدخله في قلبه. دخل النبي صلى الله عليه وسلم في قلب الشاب على طول. لما كيف هذول يزجرونه وهو يتقبله النبي؟ فسأله أترضاه لأمك؟ حوار ما قال له الزنا تريد تزني ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه. لا، لم يقل له ذلك، وإنما قال له أترضاه لأمك؟ فإذا بالشاب يقول لا والله يا رسول الله جعلت فداءك. يعني الحب العظيم يملك قلب الشاب الآن مع مربيه العظيم الذي يحاوره ليقتلع حب الزنا من نفسه. فما ينتهي هذا الحوار بعد 4-5 من استعراض أرحامه أنهم لو تعرضوا للزنا هل يقبل؟ ولا الناس يرضونه لأمهاتهم ولا الناس يرضونه لأخواتهم. ثم إذا بالرسول صلى الله عليه وسلم وهو العليم بالتربية التي تناسب مثل هذه السن يمسح على صدره ويدعو له اللهم اغفر ذنبه وطهر قلبه وحصن فرجه. الدعاء حين يسمعه الشاب فيه توجيه، بس ما فيه يا شاب روح طهر قلبك، روح تب، روح اللهم اغفر ذنبه يعني استغفر، اللهم طهر قلبه وحصن فرجه. فالشاب دخل والزنا أحب شيء إليه، خرج والزنا أبغض شيء إليه. يقول الراوي فلم يكن يرجع إلى شيء من ذلك. خلاص هذا الرسول صلى الله عليه وسلم يلتفت في التفاتة أخرى. تخيل لما قلنا عن عمرو بن سلمة يقول فكانت أكلتي، وهي رواية صحيحة، فكانت أكلتي يعني خلاص هو الدرس مرة واحدة بس، ما في واحد يقول أنا تعبت مع هالأولاد هذا أنا أوجه وكرر عليهم بس ما في فايدة. لماذا؟ لأن الطريقة خطأ. تعال خذ الطريقة النبوية، جانب إيجابي، لمسة حانية، دعاء وحوار، 4 جوانب فقط. إذا فعلتها دخلت في قلب ولدك وأثرت فيه التأثير الذي تريد. وقل مثل ذلك في كل شأن النبي صلى الله عليه وسلم مع تربية من حوله. هذه فاطمة رضي الله تعالى عنها وأرضاها تأتي وهي مستحية وتتردد في أن تطلب من النبي صلى الله عليه وسلم خادما، ثم يسألها النبي صلى الله عليه وسلم عن حاجتها فتقول أن الرحى قد أثرت في يدها فتريد خادم يساعدها ويعينها، فيرجئها النبي صلى الله عليه وسلم حتى جاء الليل.
فيذهب إليها وهي في مضجعها مع زوجها علي رضي الله عنه، فيقترب منهما حتى وجد علي برد ساق النبي صلى الله عليه وسلم، ثم يأمرهما بأن يكبر الله 33 ويسبح الله 33 ويحمد الله 33، يكبر الله 34 ويسبح الله 33 ويحمد الله 33، 100. فذلك خير لكم من خادم. انتهى الدرس. ولكن علي رضي الله عنه، لكن عليا لم ينسه أبدا، ولم يدع ليلة لم يطبقه فيها، حتى سألوه: ولا ليلة صفين؟ قال: ولا ليلة صفين، على عظم الكرب فيها، لكنه لم يدعها. التربية النبوية هي التي تصل إلى قلوب الشباب وإلى قلوب البنات مباشرة. التربية يجب أن يكون من أهدافها حماية الشباب وحماية البنات من التأثر بتلك المتغيرات التي تأتيهم كل يوم. ومن الحماية ألا نشتري لهم هذه الآلات التي بين أيديهم من جوالات وأيباد وأيبد إلا في الوقت المناسب لذلك. على الأقل أن نتجاوز المرحلة الابتدائية بأكملها. فماذا أصنع مع من يضع جهازا مثل هذا مفتوح على النت بعد أن أصبح النت مفتوحا في البيت؟ ماذا أصنع معه وهو يضعه في يد طفل ذي 5 سنوات فقط، وهو يعلم أو لا يعلم بأنه يضره في عقله ويضره في تربيته ويضره في بصره ويضره في أعصابه؟ بعض الشباب الذين أصبحوا مدمنين لبرامج ألعاب الفيديو أو هذه الألعاب الإلكترونية أصبح عندهم تشتت في الذهن، وأصبح لديهم تشنجات، وربما وصلوا إلى الصرع، ويظن أهلهم أنه مس، وهو ما مهم من مس، وإنما هو من هذا الذي أصبح في أيديهم في الوقت الذي لا يزال العقل ينمو، لا يزال العقل لم يستطع أن يتماسك. فكيف ننمي العقل بشيء خطأ؟ صرف هذا الجيل بمثل هذه الآلات عن القراءة التي تربي الروح وتنمي العقل وتنمي الإدراك والتفكير. صرفوا. لماذا؟ لأن في اللحظة الواحدة تتوارد إليهم من كل مكان هذه الرسائل. من الوقاية أن نجعل عليهم رقابة حتى بعد أن نضعها في أيديهم. ومن لا يستطيع أن يتعامل بالشكل الصحيح مع هذه الأدوات فعلينا أن نوقف هذا التعامل معها فورا، ولو أن نسحب هذا الجوال منه أو هذا الأيباد من أجل أن لا يستمر في الخطأ، ولو أن نبقيه مدة قد تطول وتقصر حتى نطمئن إلى أنه يستفيد منه ولا يتضرر به. تقول إحدى الباحثات في المملكة إن أكثر الجرائم الإلكترونية التي ضبطت لا تعود إلى سوء الإعلاميات التي تصل إلى الشاب، بل تعود إلى ضعف الرقابة الأبوية من الآباء والأمهات حين يعطون الثقة الكاملة في أولادهم وهم ينسون أن هناك شيطانا رجيما إنما دوره في الحياة أن يوسوس لهم. فإذا كان الشيطان موجودا ليس من الذكاء وليس من الحذق وليس من حب أولادنا والله أن نثق ثقة كاملة، بل يجب علينا فورا أن نتدخل في أي لحظة من اللحظات، وأن تكون أجهزة الأولاد مكشوفة لنا، بل أن نطلبها من أيديهم ونقول: خذوا هذا جوالي وأعطني جوالك لأطلع وتطلع، ونستفيد من الأشياء التي جمعناها. هكذا يمكن أيضا أن نقول أن من الوقاية أن نزاحم أوقات أولادنا وأن نملأها بما ينفعهم ولا يضرهم. فما المانع من أن تدخل ولدك في مكتب عقاري ليصبح عقاريا؟ ما المانع من أن تجد أن أحد أولادك يستطيع أن يكون إعلاميا فتدخله في دورات إعلامية ويكون مبرزا في هذا الجانب؟ ما المانع أن تكون ابنتك قادرة على أن تفتح مشروعا غذائيا أو مشروعا إلكترونيا أو مشروعا في التصميم وديكور المنازل وتنطلق من بيتها؟ ما المانع أن تفكر دائما بأن أملأ وقت فراغ ولدي لأزاحم الأمور السيئة التي قد تهجم علي دون أن أريد أنا؟ أما بعض الآباء فأسأل الله عز وجل أن يهديني وإياهم الذين فتحوا حتى الشاشات الكبرى
شاشات الفضائيات وجعلوها هكذا دون رقيب، أقول اتقوا الله في أولادكم. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. قوا أنفسكم، الله يبدأ في الآية بيا أيها الذين آمنوا حتى مش أسلموا، ثم ينهيها ويقول أعدت للكافرين. هذه ليست لكم، هذه النار للكافرين، فانتبهوا. والله ما أشد خسارة الأب والأم حين يربون ولدهم للنار، خسارة عظيمة في الدنيا والآخرة. وما يحمي أولادنا إلا الله سبحانه وتعالى. يقول عمر بن عبد العزيز رحمه الله، يقول: إن الأدب من الآباء والهداية من الله عز وجل، ولذلك علينا أن نهتم بالدعاء اهتماما بالغا، فإن علينا أن نفعل وأن نقوم وأن نحرص على التأديب وأن نقوم بدورنا، ونسأل الله عز وجل أن يكرمنا بصلاح أولادنا بنين وبنات، وأن يكرمنا سبحانه بأن يربيهم لنا. ومن أجمل الدعاء الذي وجدته عند بعض أهل البيت وهو يقول: اللهم رب لي ولدي، فجعلته من دعائي: اللهم رب لنا أولادنا، اللهم رب لنا أولادنا، اللهم رب لنا أولادنا. وما يحفظ الإنسان مثل ربه سبحانه وتعالى. في القرآن الكريم نماذج من هذه التربية. انظروا إلى هذا النموذج العظيم، إذ قالت امرأة عمران: رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. نذرت ما في بطنها ولم يأتي بعد، ليكون خادما في بيت الله عز وجل، فإذا بها تلد وتضعها أنثى. رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى. يعني لا تستطيع أن تقوم في المقام الذي أردته لولدي لو كان ولدا، يعني تكون سادنة لبيت المقدس أو تكون في بيت المقدس. قالت: وإني وضعتها أنثى وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك. دعاء يجي من البداية. وذريتها من الشيطان الرجيم. قبل أن تأتي دعت لها، وبعد أن أتت دعت لها، ثم ماذا بعد؟ كفلها زكريا. هناك من يربي، وهناك من يهتم، وهناك من يرعى، وهناك من يراقب. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. هنا يأتي دور المربي، رزق عند فتاة ولم يأتي لها به، من حقه أن يقول: من أين لك هذا؟ من أين لك هذا؟ قالت: هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. تربت مريم تربية إيمانية عظيمة، فأكرمها الله عز وجل أن جعل عيسى عليه الصلاة والسلام نبيه ورسوله، منها بآية عظيمة لم تتكرر في الإنسانية، أن يأتي عيسى من أم بلا أب. ما الذي حدث؟ هنالك دعا زكريا ربه قال: رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. وكأني والله أعلم أرى أنه وقع في قلبه: إذا كانت الذرية بهذه الطريقة وبهذا الوصف وبما أشاهد بهذا النموذج العظيم، فأنا أسألك ذرية طيبة. فاستجاب الله عز وجل له وأعطاه يحيى. إذن التربية تحتاج إلى دعاء. لماذا الدعاء؟ لماذا الدعاء؟ لأننا عاجزون أن نبلغ أي أمر في الحياة دون أن يساندنا الله عز وجل ويوفقنا إليه. نحن لا نستطيع أن نبلغ أهدافنا إلا إذا وفقنا الله عز وجل، فلندعو الله أن يعيننا على هذا العمل العظيم. ثانيا الدعاء. لماذا؟ لأن التربية هي تربية قلوب، ولا يمكن أن يتربى الإنسان وتصح مسيرته إلا إذا صلح قلبه، والقلوب بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. فلندعو من يقلب القلوب ويصلحها الله عز وجل. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أسأل الله عز وجل أن يصلح لنا ذريتنا وأن يبارك فيهم، وأن يجعلنا ربنا سبحانه وتعالى من أحب عباده إليه ومن أوليائه ومن أهله وخاصته، نحن وذرارينا، إنه سميع مجيب الدعاء. بعد هذا أيها الأحبة، أحب أن أدعوكم لشيء أحبه والله لنفسي وللآخرين.
أن يكون لنا صدقة في هذا الزمن الذي قد يبحث الإنسان فيه عن فقير أو محتاج أو سبل من سبل الخير فلا يستطيع أن يصل إليه إلا وهو متشكك، يصلح ما يصلح، أعطيه ولا ما أعطيه. هذا العمل العظيم الذي يخرج من حسابك إلى يوم الحساب، يخرج إلى حسابك في الحسنات، وهو الاستقطاع الشهري. وإني لا أجد من الحرمان أن لا يكون الإنسان منا مثل هذا، قليل أو كثير. وهذه الفرصة العظيمة التي يفتحها لنا هذا المكتب التعاوني، أسأل الله عز وجل يبارك لهم ويوفقهم ويسدد مسيرتهم. أقول فرصة عظيمة جدا يفتحونها لنا بأن نشارك في الاستقطاع الشهري لديهم بالقليل أو الكثير حسب استطاعتنا، فما عند الله عز وجل خير وأبقى، وهي من صدقة السر التي لا يعلم الإنسان أثرها إلا فيما بعد. وقع أحد الشباب قريبا في مصيبة عظيمة، والله إني لأشهد له أنه صاحب صدقة سر، أكتشفه اكتشافا ونجاه الله. كان وهو في المصيبة قلت له والله لا يخزيك الله أبدا، فإني أعلم عنك هذا وسترى، فما هي إلا أيام إلا وتنجلي انجلاء عظيما عجيبا، ولولا خصوصية هذه القضية لذكرتها. حتى هو تعجب وانبهر. قلت لا تتعجب، هذه صدقة السر، وهذا هي صدقة السر بين أيديكم. أسأل الله عز وجل أن يعيننا على أنفسنا، وأن يجعلنا من الأسخياء في سبيله الطالبين لمرضاته. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله الطاهرين وصحبه أجمعين، وارض اللهم عنا أجمعين ووالدينا والمسلمين والمسلمات، إنه سميع مجيب الدعاء. الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة وابها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة وابها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية.